التحليل ده الهدف الاول يا كابتن مدحت. طبعا. اعتقد العرضيه الجميله. نعم. وكالعاده المتخصص. انا عايز اقول لك واحنا بنتفرج على اللقطات دي، انا كنت من حوالي شهر وشويه مع الدكتور مجدي عبد العزيز، واحد من كبار اخصائي العظام طبعا في مصر. طبعا. وقال لي حاجه جميله جدا على حسام حسن. قال لي حسام حسن جاي لي بعد نص ساعه، قلت له ليه؟ قال لي عايز يعمل عمليه غضروف في ركبته، وقال له انا عايز العب الغضروف دي على الاقل للسلوكيات اللي يجب عليها يكون المدير الفني والجهاز الفني. ده الهدف الثاني لحسام الحقيقه. رائع. نعم. رائع. نعم. ومنين بقى يا كابتن شوبير؟ من على نقطه الجزاء تقريبا. نعم. لكن بحاسه الهداف وبارتكاز الهداف يحط هدف رائع جدا في توقيت اكثر من رائع عشان يعيد الترسانه مره. بص فين بص فين. نعم. وعارفها وحافظها. ضربه جزاء حسن. حسام حسن بيجيد دي يا جماعه، ما اخبيش عليكم، طبعا انتوا عارفين كويس جدا، وهو كتاب مفتوح للكل. حسام حسن بيجيد دي كويس قوي. هنشوف ايه اللي هيتم. عموما ضربه حره مباشره لفريق نادي الترسانه. هنشوف مين اللي هيسدد. حسام بيسدد. هدف التعادل لحسام حسن. حسام حسن صنع الفرحه، سرق الفرحه، تاجر السعاده للترسانه في اللحظه الحاليه. حسام حسن. حسام حسن سارق الفرح للترسانه بالفعل. واحد الترسانه، واحد بترول اسيوط، والفرحه شايفينها في الكاميرا مع اسلام المهدي مدير التصوير ومخرجنا رمضان صقر. واحد بترول اسيوط، واحد الترسانه في مواجهه صعبه شرسه بكل المقاييس هنا في صعيد مصر في اسيوط، ولقاء بترول اسيوط والترسانه. الهجوم شاكر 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 بوش رجله فاتت، وحسام حسن منطقه. حسام حسن محاوله مع احمد عادل، ويقع حسام على طول، وهنشوف ضربه جزاء. ضربه جزاء لنادي الترسانه. سمير عثمان وقرار بضربه جزاء، كره عرضيه على طول هنشوف. وحسام اعتبر سمير عثمان، هنشوف لو في ملامسه هنا بالرجل يبقى القرار صح. ان حسام كان نادي الترسانه. ارجع اسمع كلام، طلعت ارجع في مع حسام حسن وجزاء. حسام جوه الجون، جوه الجون. حسام حسن. حسام حسن يتعادل لنادي 2. ماتش مثير. راح حسام الحضري يتثبت فيها حسين شكري، وخطر جدا ابو علام. ابو علام على طول حسام حسن يا جماعه. حسام حسن ابو علام يعملها له حلوه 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 حلوه، وايه يحطها بوش رجله خارج يا جماعه. ادي الهداف، هداف يا جماعه، بقول لكم في اي وقت يعمل اي حاجه. ادي اللي هو محمد علي بيتكلم مع حسام حسن، ومرحب هذا اللقاء من المسابقات بيتكلم مع حسام حسن، وحسام حسن